دونك بالنسبه للاركتيكتور دي بومب اي موتور، دونك هنا كنهضروا على انواع ديال لي بومب اي موتور هيدروليك. كاين عندنا نورمال برينسيبالمون لي تيب سويفون. كاين لي بومب ولا موتور à piston axiaux, à piston radio, à engrenage, à palette, ou كاين bien d'autres. كاين beaucoup de types. D'accord? Très bien. Donc on a à piston axiaux, à piston radio, à engrenage, à palette. Donc on a les principaux types, ولكن كاين plusieurs types de pompes et moteurs. D'accord? Donc هنا pour toutes les pompes en circuit ouvert, le problème est d'éviter la cavitation due à une perte de charge excessive à l'aspiration. La crépine d'aspiration devra être vérifiée régulièrement et la conduite d'aspiration du diamètre suffisant et d'une longueur la plus faible possible. هنا كيهضر قال لك ديجا في لا بارتي اللي شفنا هضرنا عليه على سيركوي اوفير سيركوي فيرمي. تري بيان. دونك الى عقلتو circuit ouvert, je n'ai un circuit ouvert. Il a une pompe, il refoule, d'accord? Il refoule les autres, les récepteurs ديالها. مثلا un moteur, plusieurs moteurs hydrauliques ou plusieurs actionneurs ou des vérins. يعني ملي كيكون عندها الزيت ديال لو روتور ديالها كرجع لاسبيراسيون كنقولوا سيركوي فيرمي. وهذا السيركوي فيرمي ديما كتكون عندنا فيه واحد لا بومب كنسميوها لا بومب دو غافاج. هاد لا بومب دو غافاج هي اللي كتبدا تعمر بور كومبلي لي فويت. هادوك لي فويت اللي كيمشيو ديال الزيت من بوندون لو روتور في لي ديفيرونت اكسيونور كتكون واحد لا بومب دو غافاج باش تعمر هادوك لي فويت اللي مشاو باش تبقى لا بومب باش يبقى ديما هذاك السيركوي فيرمي عامر. داكور تري بيان. وهنا بالنسبه لي سيركوي فيرمي ما كيكونش عندنا لو بروبليم دو كافيتاسيون. علاش ما كيكونش لو بروبليم دو كافيتاسيون؟ حيت السيركوي ديما عامر. علاش ديما عامر؟ راه فيه لي فويت، ولكن كاين هاد لا بومب دو غافاج كتعمر السيركوي وكتحيد لينا وديما لا بومب اللي كتاسبيريك ما كتلقاش ان فيد. ديما كيكون لو كوندويت عامره بالزيت، دونك دوكو كتكون كتاسبيري في العامر ما كتاسبيريش دو لير. هنا لا كافيتاسيون كتكون ملي لا بومب تتجبد الزيت من الريزيرفوار. دونك عندها ان ريزيرفوار. دونك بور ايفيتي هاد لا كافيتاسيون شنو كيدار اون جينيرال؟ لا بومب كنديروها هابطه على لو نيفو ديال لو ريزيرفوار. ملي كيكون لو ريزيرفوار هيدروليك خصو يكون طالع الفوق ولا بومب تكون شويه نازله عليه باش ملي تاسبيري تجي ليها الزيت باغ غرافيتي. تكون هذيك لا كوندويت اللي كتاسبيري منها لا بومب تكون ديما عامره بالزيت. اما الا اسبيرات الفوق تقدر يكون عندنا ان فيد. ملي يكون ان فيد كيكري لنا لا كافيتاسيون، كيكون دي بول ديال الغاز، وهذيك لي بول ديال الغاز كيفرعوا لنا لا بومب دو لانتيريور داكور. دونك كاين بزاف ديال الحوايج اللي كيداروا بور ايفيتي هاد لا كافيتاسيون. كما قلت لكم لو نيفو ديال لا بومب خص يكون نازل على النيفو ديال الريزرفوار. اون اسيور ديما باللي راه لو ريزرفوار عامر ولا فيه لو نيفو نورمال ديالو. اي اون ميم طون خاص هادوك لي فلتر اللي كاينين في لا بومب نبداو نيطويوهم، حيت الا تبلوكا لو فلتر ما كياسبيريش دو لويل غادي تدور لا بومب افي في لو فيد بيان سور وغيكري لنا حتى هي لا كافيتاسيون. تري بيان. غادي نشوفو كيلكو زيكزامبل ديال لي بومب ولا دي موتور à piston axiaux. D'accord? À piston axiaux. هنا قال لك عندنا واحد لا شوز امبورطونط اللي هي هذه لا سيلندري. دونك الا عندنا مثلا اون بومب، شاك بومب كيكون فيها دي بيستون اللي غادي نشوفوا هنايا في هذا لو شيما. هذا الشيما اللي كتشوفوا هنايا. دونك لا سيلندري تتساوي لا سيكسيون ديال البيستون، يعني لا سيكسيون ديال هذاك البيستون مضروبه في لا كورس ديالو. يعني شحال لا ديستونس اللي كيمشي ليها من البيستون من الديبار حتى لافان. هذا هو لو فوليوم ديال شاك بيستون، وغادي تضربو في عدد ديال لي بيستون اللي كاينين في لا بومب، سوا 9 سوا 7 سوا 11. المهم اون جينيرال كيكون عندنا دي بومب كيكون فيهم ان نومبر
امبير، ان نومبر امبير دو بيستون، كيكون ان نومبر امبير دو بيستون. داكور، ما كيكونش ان نومبر بير. دونك شوفوا معايا هاد ليكزامبل. تري بيان. هذا سي ان اكزامبل d'une pompe à piston axiaux à cylindrée variable. À cylindrée variable. Voilà. En général, les pompes à piston axiaux, كاينين اللي فيهم à cylindrée variable وكاين اللي فيهم à cylindrée fixe. هنا في هذه الحالة هذه عندنا فاريابل. علاش عندنا سيلندري فاريابل؟ حيت عندنا واحد لو بلاطو اللي هو هذا وهذا. لاحظتوا هنا عندي بلاطو اندينيزون فاريابل، انكلينيزون فاريابل. بلاطو انكلينيزون يعني لانكلينيزون ديالو فاريابل. هنا عندي لي بيستون، عندي لي بيستون. فوالا هما لي بيستون، هما يسون بالزرق، يسون اون بلو. دونك هاد لي بيستون فين داخلين في واحد لو باغيلي كنسميوه باغيلي. داكور. دونك هاد لي بيستون كتلقى الباريلي بحال قلت الباريلي هو لا فيميل و لي بيستون المال. يعني كيكون عندنا واحد لو باريلي فيه مثلا 9 ديال لي اون جينيرال. انا جي في دي بومب اللي كيكون فيهم 9 بيستون. دونك كيكون فيه لو باغيلي فيه 10 ديال لي بيرساج خاويين، كل بيرساج كيدخل فيه واحد لو بيستون. داكور. هاد لو بيستون هذا ملي كيتانكلينا لو باغيلي بحال هنايا، انكليني هنايا، هاد لي بيستون اللي كاينين هاد الجهه كيعمروا بالزيت، وهادو اللي كاينين في هاد الجهه كيخواو من الزيت. دونك ديكو تتلقاو هنا في هاد البلاصه اللي مكتوب فيها دران، لقيتو هنا دغيناج، يعني من هنا كتاسبيري لا بومب وكتروفولي في هاد الجهه، الا اسبير من هاد الجهه وكتروفولي من هاد الجهه. وهاد لي بيستون هاد البيستون كيعمر هنا، كيعمر وراه كيدور. عندنا هاد لاغبغ دونترينمون. دونك هاد لاغبغ كيدور وكيدور معاه الباريلي. لو باغيلي il tourne، كيجي البيستون عامر من هذيك الجهه وكيجي لهنا مع البلاطو انكليني. البيستون كيزيد يتدفع وكيدفع معاه الزيت تخرج من الجهه الاخرى. البيستون عاوتاني اللي عامر من هنا مجموع كيجي لهيه، كيبدا الباريلي انكليني، لو باغيلي اسمح لي، لو بلاطون انكليني كيجبد البيستون. ملي كيجبد البيستون يتحل، كيجبد معاه الزيت تيعمر، يدور يرجع للجهه اللي مانكليني، كيدفع. دونك كي اسبيري من جهه ويخوي من جهه. هادو هما لي بيستون. 9 ديال لي بيستون، شي كي اسبيري شي كيروفولي اون ميم طون. داكور. اون فونكسيون ديال لا فريكونس دو روتاسيون دو لونترينمون دو لاربر. تري بيان. دونك هاد لو باغيلي كيغليسي فوق من واحد كنسميوها لا كلاس دو ديستريبيسيون. هاد لا كلاس دو ديستريبيسيون يعني كيكون ديما لو باغيلي مع لا كلاس يسون كيكون عندهم خصهم يكون اون اديرونس، كيكون عندهم اون تري غروند اديرونس. يعني بين هاد لو باغيلي مع لا كلاس الا كاين عندنا اون بوتيت غيور ولا شي حاجه، كتكون لا فشوش دو بريسيون، حيت تما كتكري لا بريسيون. ضروري خصو يكون، حيت ديما لي برينسيپو اليمون اللي كيمشيو في لا بومب اللي كيتوزاو لا كلاس، لو باريلي ou les patins de piston. Parfois les patins de piston, ولكن en général les ديما sous tension كاين le barillet ou la glace de distribution. d'accord. دونك فهمنا دابا الاخر. وهنا عندنا علاش هاد لو بلاطو هذا انكلينابل، نقدر نانكليني شويه ونقدر نانكلينيه بزاف. الا انكلينيتو شويه شنو غيطرا؟ غيبداو يعمروا لي بيستون بشويه، غيعمروا مثلا الا كليتو بشويه غيبدا يعمر غير شويه في لي بيستون. ملي غيعمر شويه غيعطيني في لا سورتي، غيعطيني شويه ديال الفوليوم، غيعطيني اون سيلندري صغيره، ان دي بي صغير. كبرت عاوتاني انكلينيت بزاف، غيبداو يعمروا لي بيستون بزاف. ملي بداو يعمروا لي بيستون بزاف غيعطيني اون سيلندري ولا ان دي بي في لا سورتي ديال لا بومب بزاف. دوكو كنسميوها سيلندري فاريابل. سيلندري فاريابل يعني لو فوليوم يعني لو ديبي اللي كتعطيني لا بومب في شاك تور في دوره وحده عندي ماشي فيكس. الا انكلينيت الباريلي بزاف كيعمروا لي بيستون بزاف، كيعطيوني سيلندري كبيره. انكلينيتو غير شويه كيعمروا لي بيستون بشويه، دوكو كيروفوليو غير شويه وكيعطيني سيلندري صغيره. دونك هاد لو بلاطو
هادو البلاطو شكون اللي كيتحكم فيه باش يتانكلينو ولا ما يتاكليناش لا دوغري دانكلينيزون متحكم فيه واحد لو غوسور دو رابيل. هنا كاين واحد لو غوسور اللي كيدفعو ويجبدو وكنتحكموا فيه بان ريغولاتور دو لا سيلندري. هذا هو لو ريغولاتور دو سيلندري. دونك هنا تتريغلي تدفع ان بوتي فيران، كيكون هنا ان بوتي فيران تدفعو يطلع الاخر. هنا تتكون لانكلينيزون صغيره. دونك الا درت لانكلينيزون زيرو، الا جبت هاد لو بلاطو، الا حطيتو هكا عمودي على لاغبغ دانترينمون، يعني دونترينمون، هاد لو بلاطو انكلينيزون فاريابل، الا حطيتو بيربونديكولير لاغبغ، دونك لي بيستون غيوليو في النص. لي بيستون ما يبقاوش يعمرو كاع، دونك غيوليو في لو ميليو. الا كان لاربر دانكلينيزون هكا عمودي على لاربر دونترينمون، ما غاديش يكون غيبدا تولي لا بومب كدور افيد، كنسميوها تدور افيد. داكور، كنسميها تدور افيد. تري بيان، فوالا. دونك فهمتوا دابا لو سيستيم ديال اون بومب ا بيستون اكسيو ا سيلندري فاريابل. فوالا. نشوفوا ان اوتر اكزامبل. هنايا تري بيان، هنايا غادي نشوفوا اون بومب. هنا في اون بومب ولا ان موتور ا اكس بريزي. هنايا في هذه الحاله هذه، هنايا غادي تلقاو عندنا ها لي بيستون. داكور، سي دي بيستون، ولكن عندنا هنايا عندهم اون انكلينيزون فيكس. واش هاد لي بيستون ممكن باقي يديروا اون اوتر انكلينيزون؟ ديجا لو موتور عندنا انكليني. واش عندنا هنايا سيلندري فيكس ولا سيلندري فاريابل؟ دونك فكروا شويه. ها هو لو موتور، هو هذا سي سا فوتو. داكور، هنا عندنا لي بيستون. تري بيان. هنا عندنا لو موتور دونترينمون. دونك هنا غيكون عندنا هنا سي ان باريلي بالحمر، لو باريلي بالحمر، وهنا تكون اون كلاص لاربر دونترينمون، وهنا كيدريني هنا كيدخل الزيت وكتروفولي دو لوتر كوتي لي زوفيس دو غوفولم. وهنا تتكون بيان سور بيان اونطوندو لا كلاص كيما كاينه في لوتر كوتي، تكون لا كلاص. داكور، اون اسبير اون غوفول، اون اسبير اون غوفول. وهنايا لو دريناج، ديما لو موتور كيكون فيه الدريناج، يعني الدريناج يعني لي فويت. تري بيان. واش سيلندري فيكس ولا سيلندري فاريابل؟ حنا عندنا ما عندناش بلاطو، هنا عندنا ديجا لي بيستون انكليني. ما يمكنش نحركو لانكلينيزون ديالهم، نكبروها ولا نصغروها. دونك لي بيستون عندهم اون انكلينيزون فيكس، دونك لا سيلندري اي فيكس، سي با فاريابل. دونك ما نقدرش نزيد نكبر الفوليوم ولا نصغر الفوليوم، كيعطيني دونك كيعمر لو بيستون كيروفولي داكشي اللي فيه. دونك ما نقدرش باقي نموديفيي كيما بحال قبيلات اللي عندي واحد البلاطو نكبر العماره ديال لي بيستون ولا نقصها. دونك هنا هذا سي ان موتور ولا اون بومب. هنا سي ان موتور حيت عندنا دريناج، دونك سي ان موتور هيدروليك ا اكس انكليني ولا بريزي افيك اون سيلندري فيكس. تري بيان. نشوفوا دي بيستون دابا غنشوفوا لي بيستون راديو. تري بيان، لي بيستون راديو. هنا علاش كنسميوها اكسيو؟ باش ما تلفوش. اكسيو يعني كيكونوا لي بيستون دائما غاديين في لا ميم ديريكسيون ديال لاكس ديال لاربر ديال لاربر دونترينمون. بحال هنا ها لاكس دونترينمون غاديين معاه لي بيستون، سوا كيكونوا غير انكليني. داكور، هنا عاوتاني لا ميم شوز، ها لاربر دونترينمون بالصفر، ها لي بيستون غاديين معاه في لا ميم ديريكسيون، كيتسمى اون بومب ا بيستون اكسيو. راديو كيكونوا فيه لي بيستون. هنايا بحال هاد لا فوتو هادي عندنا هنا ها لاربر دونترينمون هو هذا.
ها لي بيستون، ها واحد ها جوج ها ثلاثة ها تخوا بيستون، هاد لي بيستون هادو عموديين على لاربر دونترينمون. دونك كيكون بحال هذا بحال لاربر بحال اون سورت دو فيل بروكان، داكور. كيتسمى دونك كيكون عندنا هنايا كنسميوه ان موتور ولا اون بومب ا بيستون راديو باسكو ils sont عرفتوا هذيك لا كومبوزونت راديال، يعني عموديه على عندي لاكس دونترينمون ولا لو فيل بروكان دونترينمون، لي بيستون عموديون عليه، دونك كنسميوه اون بومب ا بيستون راديو، داكور، ا بيستون راديو. تري بيان. و لو فونكسيونمون كاين حتى هو لاسبيراسيون و لو غوفولمون، كيكون هذا لا ديفيرونس غير كيكون هذا لاربر هذا الي اكسونتريك. شناهي اكسونتريك؟ يعني بحال لو موتور، بحال فيل بروكان، واحد طالع واحد نازل، واحد الى سبير لوطخ الى غوفول، بحال لو سيستيم ديال لو فيل بروكان ديال ان موتور ديزل. اكسونتريك يعني ماشي سونتر، يعني لي بيستون ما كيديروش موفمون دقه واحده، واحد طالع واحد نازل سيمultاني، ما كيديروش موفمون سيمultاني. تري بيان. دونك هنا سي ان موتور ا بيستون راديو بحال هكا، داكور. هنا عندنا اكسونتريك، ان فيل بروكان اكسونتريك، واحد البيستون كاسبيري الاخر كيروفولي او ميم طون كوم سا، كيكونوش او ميم طون. تري بيان. دونك نشوفوا هنايا لي بومب، فوالا شوفوا لي بومب انغروناج، دونك قراو معايا هذا. دونك لي بومب انغروناج، دونك ملي كنهضروا على انغروناج، دونك لي بومب ولا الموتور عنده لي انغروناج. واش لو بومب لا بومب هيدروليك ولا لو موتور هيدروليك انغروناج عنده سيلندري فيكس ولا سيلندري فاريابل؟ هذه سي اون كيسيون اللي خاصكم تجاوبوني عليها، فكروا ان بوتي بو دو طون. دونك كوم جو فوز اي ديجا دي، بالنسبه لا بومب انغروناج la cylindrée elle est fixe. Elle est fixe parce que le volume اللي كاين لداخل هو اللي كاين لداخل، داكور. دونك شوفوا معايا هاد ليكزامبل، هاد لي فوتو هادو، داكور، بور نو با طاردي. عندي هنايا واحد لاربر، دونك هنا تخوا هذا يعني هاد لاربر دونترينمون ولا لاربر دونترينمون. دونك هاد لاربر هذا كيلصق في واحد في الموتور ديزل ولا المهم واحد لينيرجي ميكانيك دو روتاسيون، كتجيها واحد لينيرجي ميكانيك دو روتاسيون اللي كتدور معاها، داكور، كتدور معاها هاد لونغروناج، وهاد لونغروناج كي اونتريني معاها لوطخ اونغروناج، داكور. شوفوا معايا هاد لافي، هادي سي اون في دو فاس، هنا سي اون في دو دروات، يعني اون كوب. شو كيبان لكم واحد منها، دونك كتلقى دونك هاد لاغبر هذا كيدور معاها هادي، وهادي كدورها هادي، داكور. دونك هادي كتكونوا مونونت، بينيون مونون، كنسميوه بينيون مونون، يعني البينيون هو اللي كيدور، واللي البينيون اللي كي ريسيبتور دو موفمون دو روتاسيون، اللي كي ريسوا لو موفمون دو روتاسيون، هو كنسميوه بينيون موني، داكور. دونك هادي il tourne، au moment où il tourne كتاسبيري من هنايا، الى اسبير هنا عندنا لونطري دويل، داكور، لونطري دويل من هنايا، وكدور في هذا لو سونس، او ميم طون كدور معاها هادي في لو سونس انفيرس. ملي كيكونوا هاد لي وحده لو بينيون مونو اي لو بينيون موني كيدوروا اوبوزي، راه كيدوروا في لي سونس انفيرس vers l'extérieur، يعني كيدوروا vers l'extérieur comme ça، d'accord. دونك كيدوروا في هذا لو سونس هذا، جو سي با واش كيبان لكم هذا السامبول ولا لا، كيدوروا بحال هكا، ولا ميم شوز هادي كيدوروا بحال هكا، داكور. تري بيان. دونك ملي كيدوروا كيكون عندنا هاد لي دونتور، كل دونتور فيها ان فيد، داكور، فيها واحد لو موديول، يعني فيه ان فيد. كاين لو كنسميوه لو سومي ديال السنه و لو فون، يعني الراس ديال السنه و لو فون. بين الراس والراس مع لو فون سي ان فوليوم فيد، هذاك لو فيد هذا كيعمر بالزيت داسبيراسيون، وكيتروفولا في لوتر سونس فيغ لا بريسيون، اسبيراسيون رفولمون. دونك
هاد لي فوليوم اللي عندي هنايا لي فيد ils sont fixes. Donc les vides ils sont fixes. Donc la cylindrée il est fixe. D'accord. La formule du calcul ديال la cylindrée بنعطيها لكم هنايا تتساوي هي هذه. La cylindrée géométrique تتساوي 2p يعني في la rotation 2p. m carré هو لو موديول يعني لو موديول ديال لي دونتير نضربها في اس 2 فوا زد يعني لو نومبر ديال لي دون شحال من سنه كاينه نضربها في ال هي لا لونغور ديال كل سنه. هاد لا لونغور ديال كل سنه باش نلقاو هذاك لو في. داكور. دونك elle aspire et elle refoule. داكور. elle aspire et elle refoule. هذا الاخر اللي كيدور وسط منه كنسميوه لو كارتير 1 لو كارتير 2 فاسك دو فيكساسيون. هذا سي يعني فين كيتفيكساو كيكون فيه لي جوان كيفيكسيو لي بينيون. 4 سي ان باليي. هاد 4 هذا سي ان باليي. دونك لو باليي علاش كيدور فوق منه الاخر. 5 كوسيني. 6 plaquettes d'équilibrage hydrostatique. 6 plaquettes. Ouais, c'est une plaquette d'équilibrage hydrostatique. Très bien. Donc, en général, les pompes on a une pression inférieure à 250 bars. D'accord. La pression des pompes à engrenage on a maximum 250 bars. Par contre, les pompes à piston on a 400 bars. D'accord. On peut arriver à 400 bars de pression. Très bien. هنا عندنا une pompe. هنا c'est une pompe à palette. هنا ولا engrenage interne. هذه c'est une pompe à engrenage interne. مازال ما شفناش une pompe à palette. عوض يكونوا هنا عندنا لي زونغروناج خارجين على برا يقدروا يكونوا لي زونغروناج انترن يعني يكون دي فيد. و سي le même principe de fonctionnement. D'accord. Voilà. Donc il existe beaucoup de moteurs à denture interne, yani à denture avec un pignon flottant. Celui-ci décrit un mouvement hydro-hélicoïdal dont la couronne dentée, la forme de la denture est particulière. Voilà, بحال هذا l'exemple عندنا هنايا les dentures internes. هادو كيتسموا les dentures internes. كيدور وملي كيدور كيدي معاه هاد لي فيد كياسبيري il aspire et il refoule de l'autre sens. C'est le même principe. C'est le même principe. Donc نشوفوا le reste. هنا نشوفوا دابا نشوفوا une pompe à palette. Donc شفنا pompe et moteur à piston axiaux, شفنا à piston radio, شفنا les pompes à engrenage extérieur, les engrenages internes. هنا نشوفوا une pompe l'exemple ديال une pompe à palette pour ne pas tarder في la vidéo. هنا un exemple ديال pompe à palette. palette فيها هاد لي هنا الا لاحظت عندنا اكس عندنا واحد لو كارتير هذا سي ان كارتير وهنا هادو سي دي باليت. هاد لي باليت هذا فيهم دي غوسور. داكور. فيهم دي غوسور يقدروا يدخلوا ويخرجوا بحال ان بيستون. داكور. ان سيستيم دو غوسور. دونك ملي كيجيو في واحد لو سونس اي لاسبير. دونك ملي كيجيو هنايا دونك لا بومب الا لاحظتوا كتاسبيري من هنايا وكترفولي من هنايا. شكون اللي كيدفع هاد الزيت باش تمشي في هاد لو سونس؟ لي باليت. لي باليت راه بحال ان سيستيم دو غوسور. وهنايا عندنا هاد لاصقين في واحد الروتور هذا كيدور وهذا الروتور هذا الا لاحظتوا ما جاش في السونتر ديال هنا. عندنا لو كارتير عنده واحد لو سونتر هنايا الفوق ولكن لو روتور الي اكسونتري يعني لو سونتر دو روتاسيون ديال لو روتور الي ديكالي بارابور او سونتر دو روتاسيون او سونتر ديال لو كور ولا لو كارتير باش يعطينا داك لو فوليوم. دونك هنا هاد لي باليت هنا اون موف كيدخلوا دونك في واحد لو سونس ملي هنا كيدخلوا لداخل يعني كاين ان روسور وهنا كيخرجوا كيدفعهم لو روسور باش يخلي باش بور غارونتير اون انتونشيتي اونتر هاد لي باليت مع لو كور باش يخلي هاد لو فوليوم دو باش يحبس هاد لو فوليوم pour ne pas faire شنو نسميوه le système de fuite interne. Donc هنا il garantit l'étanchéité باش pour garantir le chemin ديال الزيت حتى لو refoulement. Très bien.